السلام عليكم الاخوان، الاخوات، متابعين، متابعات، تحياتي لكم جميعا. والله الا هادشي كيفرح. الشعب ديالنا راه ملي كتبغيه في وقت الحسه كتلقاه. الحمد لله، قوافل ديال التضامن في جميع المناطق، في جميع المدن، كنشكروهم جميعا وتحية لهم. بارك علينا من المهرجانات ايها المسؤولين، بارك علينا من الخوا الخاوي. الفلوس اللي كتخسروا في الخوا الخاوي خسروهم على هاد الدواوير. راه ربي يعني عطانا انذار، عطانا انذار وضربات ديك المنطقة اللي هي منطقة منكوبه بلا زلزال، منكوبه بلا زلزال. هنا كنشوفوا يعني حتى الطرقات، هنا كنشوفوا يعني حتى الطرقات ما كاينينش، الطرقات ما كاينينش، مدارس والو، يعني السبيطارات والو. هذا انذار ومن الله سبحانه وتعالى لديك المنطقه، ودوك الناس اللي ماتوا شهداء عند الله سبحانه وتعالى، الله يرحمهم والله يغفر لهم. كنتمناو يعني تكاتف الجهود ديال المواطنين، جمعيات، نقابات، اي حاجه، اي واحد بغى يدير شي حاجة يديرها لله سبحانه وتعالى، يتحرك. راه دوك الناس راه باغيين المساعدة دابا، راه هنا كارثة انسانيه وراه جثث كتعفن. كان مناطق يعني ما كايناش طريق ليهم، الناس كيمشيو على الحمير باش يوصلوا للدواوير ديالهم. كنتمنى ان شاء الله هاد الرسالة توصل لجميع المسؤولين، بارطاجيوها الاخوان. راه كاين دواوير منكوبه، حنا راه ابناء الجنوب، كنعرفوا الجنوب، كنعرفوا الدواوير ديال تارودانت. راه كاين دواوير اللي ما وصلهم والو، جهات كذلك اللي محسوبة على ورزازات واللي محسوبة على دمنات، ويعني الجهة ديال بني ملال راه كاينين دواوير. كذلك الجهة اللي محسوبة على ايدا وتنان، النواحي ديال إمنتانوت، راه كاين دواوير يعني اللي باقي ما وصلهم حتى شي مساعده. كنتمناو هاد la vidéo هذا تبارطاجيوها للاخوان. اي واحد غيدير شي حاجه، يقدر يدير شي حاجه، ينوض. الله يجازيكم بخير، تحياتي لكم. وهذا كما قلت لكم راه انذار من الله سبحانه وتعالى باش هاد المسؤولين ينوضوا يخدموا البلاد ديالهم، خاصة هاد المناطق القرويه راه ما كاين لا طريق لا سبيطارات لا حتى شي حاجه. واحد النقطة اخرى، بالنسبة للمساعدات الاخوان، بالنسبة للمساعدات، الناس راه باغيين الخيام، باغيين الشارجورات اللي كيشارجيو الباتريات، ال power bank، باغيين المصابيح، باغيين المواد ديال النظافه، حيت كلشي اكثرية بداو يعني المواد الغذائيه. من الاحسن تديو المواد اللي ما كتخسرش، اللي ما كتخسرش. اما راه بعض الحوايج راه كيخسروا، كيتلاحوا. كنتمناو يعني تركزوا ثاني على هاد اللي قلت لكم، المصابيح، الخيام، الافرشه، الاغطيه. هادشي راه مهم لدوك الناس باش يشارجيو سميتو ال power bank، باش يشارجيو الهواتف ديالهم، ويعني مولدات ديال الطاقة الشمسيه. وكنتمناو جميع يعني المدن اللي قريبه لديك المناطق يتحركوا، الله يجزيهم بخير. بالنسبة للاخوان ديالنا والسكان ديال المحمدية، اللي بغى، اللي عنده شي مساعده، اغطيه، فريشه، خيام، اي حاجه، مصابيح، مواد ديال النظافه، يتواصل معايا. راه كاين دايرين واحد المكازه كنجمعوا فيها المساعدات. الله يجزيكم بخير. اللي غادي يصيفط شي حاجة مرحبا، راه غادي نصيفطوا يعني داكشي اللي غادي يتجمع نصيفطوه يعني مع الناس ديال اللي عندهم transport يعني الاماكن اللي متضرره، اللي ما وصلها حتى شي حاجه. تبارك الله عليكم. بالنسبة للاخوان الناس ديال الجنوب، الناس المتضررين اللي في الجهة ديال تارودانت، اللي عنده شي مساعده، وخاصة المدينة ديال الهواره ولا التيمه والنواحي، اللي عنده شي مساعدة يتواصل معايا، نعطيه الرقم ديال المنسق ديال الجهة تما، يتواصل معاه، يحط ليه المساعدات اللي كاينه باش ان شاء الله نوصلوها للناس ديال المناطق يعني اللي باش يتم النقل ديالها يعني الاماكن المنكوبه ان شاء الله، او الدوار اللي غادي تستهدف يعني بالمساعدات. يلا، تحياتي لكم.